هذه هي احسن وصفه تاع les crêpes اللي تقدروا ديروها في الدار. تحبوا ديروا بها les crêpes الطريين ولا المقرمشين ويجوكم محمرين من برا بهذا الشكل، ولا ما جاوكمش محمرين كيما هادو غير بدلوا الوصفة. وانا اخترت نديرهم roulés محشيين بالشوكولا والبنان، وانتم ديروهم كيما حبيتوا. المهم جاو بزاف خفاف بزاف بنان وطريين. ديروا حفظ للفيديو هكا باش تجربوهم نتوما تاني. اول حاجة في récipient درت 3 حبات بيض، كاس حليب وكاس معمر فرينه، زيدوا له زوج مغارف كبار سكر، وعندي مغرف كبيرة la vanille. نخلط مليح ونزيد لهم في الاخير 3 مغارف كبار تاع زيت، وعندي نص كاس واحد اخر تاع حليب راح نضيفوه في الاخير. خلطت كامل المكونات مع بعض، جوزت عليهم les bras mixeur ولا خلطوهم bien بيديكم. سر العجينة تاع les crêpes هو كي تخدموها ما لازمش تروحوا تطيبوهم مباشرة، لازم تغطيوها وتخليوها في الفريجيدير تبرد مليح على الاقل 2 سوايع ولا 3، ولا تحبوا تبيتوها ليلة كاملة. طيبتهم على نار هادئة الى متوسطه، تحمروا من تحت، زدت قلبتهم على الجهة الاخرى. ولا حبيتوهم مقرمشين نقصوا لهم بزاف النار وطيبوهم مليح من تحت، من بعد قلبوهم وحشيوهم وهما في المقله. وفرسيتهم كيما راكم تشوفوا في الفيديو. من الفوق درت لهم شوية زيكزاك تاع شوكولا، وكاين درت لهم شوية la pâte pistache. ما تنساوش الا جربتوها تولوا في التعليقات وتقولوا لي رايكم.